parler barsha parce que du coup le thème c'est les violences contre la femme. On a essayé de montrer tous les types de violences, que ça soit مسابين من طفلة صغيرة يسبوها من صغرها من صغرها وكل شيء. حتى les attouchements في les moyens de transport, في المترو en l'occurrence. Ou أنا du coup j'ai subi les violences طفل يضرب فيا quoi dans la scène متاعي أنا. Donc في السنة ذيك du coup ليس يضرب فيا وكانت صعيبة برشا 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 باش نخدموها السنة ذيك خاطر له أنا عبد j'ai été confrontée à les violences هذوما قبل ولا وليس طفل اون جينيرال يقلق البنات دونك برسمي لقينا مشكله كبيره باش نخدموها السنه ذي ومش بركه في الخدمه في الترانسميسيون دا ميساج دونك لازم العباد كي يتفرجوا سورتو كسا افيك دلا دانس سي با كليم ولا حاجات اوبفيوس برشا باش نعملوهم لازم العباد كي يتفرجوا يفهموا لو بروسيسوس الكل يفهموا لي انا بديت قمت معناتها هزيت وجهي في الضوء ومضروبه بكلي وحاجه حليله ومن بعد يستخلي لا كومونسي مي فيولونتيها وشدني من شعري وخنقنيها ودرا شنو وان فيت ما لقينيش حتى مويا اخر باش نوصلوا الميساج للعباد كو انه نعملوهم بالرسمي معناتها بالرسمي نشطحوا ماكله تريحه في الشو معناها دونك قويه برشا وصعيبه برشا كدور خاطر باش تبكي زاده سوغ سين ماهيش سهله و سي با اكخي زاده باش نبكي في السين حتى حد ما قال لي مالك ابكي Donc c'est juste que j'ai traité dans le rôle de Kawalit Nibki, la vérité. Les violences contre la femme, on a fait partout dans le monde, partout où on sort et tout ça. Juste de manière différente. Il faut que tu aies des vidéos sur les réseaux sociaux, parler de ce qui se passe. Tout le monde sait ce qui se passe dans le pays en général ou dans le monde. Mais je n'ai jamais été sensibilisée à ce point ou faite avec la vérité avant, en fait. Donc Nijia, non seulement on aime tous le message de l'arbitre de la fiqoura ou il y a des choses comme ça qui arrivent dans le pays ou dans Tunis, mais non seulement j'ai aussi fait بهم على الاخر خاطر لقيت روحي او سنتر دو بروبليم معناتها في التيماتيك هذايا و جو بونس كو اكثر حاجه مستني بنيجيا سي لو فات انه نعمل فيه بالدانس دونك انا الحاجه نتاعي اللي نحبها سي الدانس دونك بنيجيا جي فريمون كرو كو لاخ بو فريمون ترانسميتر دي ميساج قويين و في عود ما جوست اون في دو لاغ ولا اي حاجه اون بو لوتيليزي بور توشي دي جون اي اكسبريمي دي ميساج اعمل الحاجه اللي تحبها و سوا لا بيرسون كو تو فو اتر اي في لا شوز كو تو انفي دو فير Où il n'y a pas de limite, tu as tué ta propre limite, et je pense à cette chose-là. Où agissons en fait. On transmet un beau message. On n'est pas là pour donner des leçons. On ne fait rien à la chine ça et à كنت نجم تعمل حاجة عملها كنت نجم تقول حاجة قولها كنت نجم شو أجي أو فزان كل شيء فيلو خاطر كما يقولوا كأنا كمل حاجة تدوم كل صغار on peut vraiment faire bouger des murs معنا. Exécuté par Wakil Tatami al-Belgique, l'agence belge de développement, ou le Wakil al-Sbani al-Ta'awun al-Douali al-Tanmi, من أجل التنمية. Le projet هذا هو financé من l'Union européenne. Donc, le spectacle هذا اليوم تقدمه مجموعة Urban Dance. Urban Dance هي مجموعة كما شفتوا من الشابات والشبان, des lycéens et des lycéennes, des étudiants et des étudiantes. قدموا لنا اليوم لوحة فنية متنوعة ياسر فيها تياتر فيها موسيقى فيها دانس باش يعطيو لنا ميساج قوي و ان ميساج ديزون بوانيون بور دير اللي اترافير الفن اليوم نجمو نوعيو كونتر لي فيولونس فيت او فام اون تونيزي اليوم واللي راهو المسألة هذه لازمها تكون مسؤولية العباد الكل مناهضة العنف ضد المرأة رجال نساء مراهقين مراهقات شابات شبان واللي راهو الفن قادر على التغيير وينجم يعدي ميساجات قوية برشا باش يحاول يبدل العقليات ويخدم برشا على ترانسفورماسيون سوسيال باش نجموا اليوم نكافحوا الآفة هذه سورتو اللي حسب ستاتيستيك وزارة المرأة شفنا اللي كي اون ايتي بوبليي ان فان 2023 سور لور سيت شفنا اللي لي فيمينيسيد قتل النساء اليوم تضاعف من 2018 ل 2023 اربع مرات دونك سي فريمون دونك ان فينومين كي بريوكوبون واليوم لازمنا الكل تتضافر الجهود باش نحاولوا اون لوت كونتر سو فينومين زاد اصوات نساء من كيلكو جور ايزون بوبليي لو رابور حول قتل النساء دونك واللي يقولوا فيه اللي 2023 25 دونك جريمه قتل صارت
دونك واللي لازم اليوم اي فريمون سي تري اورجون اللي نلقاو حل للاف هذه. وما فماش حل خير من السنسيبيليزاسيون والبريفونسيون وال فريمون اللجوء الى الفن كوسيله للتعبير لتغيير العقليات للتغيير في المجتمع التونسي.